عليكم مرة أخرى. بطبيعة الحال هنايا ردوا معايا البال. دابا يلا غادي نقدر نخرج ليكزامبل اش 34. ليكزامبل 34 ما يمكنش انني نخرجو الا ما درتش لا لينياريزاسيون غير بيناتنا. بالنسبه لهنا 34 عندها دو ميثود، كاينه بروميير ميثود وكاينه دوزيام ميثود. درنا قبيله لا لينياريزاسيون، هادو هما لي ريزولطا اللي وصلنا ليهم قبيله، نخليهم قدامي باش نستافد منهم. دابا انت ملي غتبغي تاخذ البريميتيف ديال كوس كاري امبوسيبل، مازالكم قالوا الكوس انا معاك، ولكن المشكل اللي كاين هو او كاري. ملي كتبان لي او كاري ما عنديش كي ندير. كاين اللي غيقول لي استاذ غندير او بريم فوا او على بيسونس ار. مرحبا، هذه ار هذه او، فينا هي او بريم؟ ما عندكش. دونك حبس الله يخليك، قلت لك لا لينياريزاسيون. دونك عندك الحق. دابا الا بغيتي تجاوب على هذا ليكزامبل هذا خصك دير لا لينياريزاسيون. داكشي اللي درناه قبيله الكوس كاري غنكتبوه كامل. عاد عندي الحق نشوف مع هذا ليكزامبل اللي هو 34. دونك دابا حنا ديجا درنا لا لينياريزاسيون، دابا ناخذوا الريزولطا. عندي الحق ندير لانتيغرال من 0 حتى لاش ديال بي دومي، وناخذ الله يخليك كوس كاري ايغال اش. شحال هي 1 دومي، ها هي. وهنا غادي ناخذ كوسينيوس ديال 2 اكس بلس اش بلس 1 دومي دي اكس. دابا انا معاك. اول حاجه قبل ما نكمل غندير لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي دومي. نقدر نفاكتوريزي ب 1 دومي، وغتولي عندي هي كوسينيوس ديال اش ديال 2 اكس بلس 1، وهنا غتولي دي اكس، ونخرج 1 دومي. الا خرجت 1 دومي غتولي عندي 1 دومي انتيغرال فوا لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي دومي، وناخذو كوسينيوس. كوسينيوس ديال اش ديال 2 اكس بلس 1 دي اكس. قبيله لا عقلتو كنا تعلمنا نديرو البريميتيف ديال هادو. اول حاجه غنخلي 1 دومي هي الاولى، ندير ديكروشي كوس 2 اكس كوفيسيون دو اكس 2، دونك غنديرو 1 سور 2. بغيتي ديريفي غتخرج 2، بغيتي البريميتيف غندير 1 سور 2. قلتي الكوس. الا مشيتي للسيركل، الا مشينا للسيركل نديروها هنا باش نفهموا شنو واقع. ها هي اش قلنا، هذا كوس هذا موان كوس، هذا سينوس وهذا موان سينوس. متفقين؟ هذا ديريفي وهذه بريميتيف. اشتقاق اصليه، اشتقاق اصليه. دونك دابا اش قلنا؟ بغينا البريميتيف ديال كوس 2 اكس، خرجنا 1 دومي كوس. بغينا البريميتيف، ها الكوس هذا بريميتيف وهذا ديريفي، هذه اصليه وهذه مشتقه. البريميتيف ديال الكوس شنو هو سينوس، دونك غادي نمشيو ناخذوا السينوس ديالاش ديال 2 اكس. هنا بقى البريميتيف ديال شحال هي اكس، وهنا غادي تولي عندي اكس مناش من 0 حتى لاش حتى بي دومي. دابا نبداو. مشينا دابا غادي نحسبوا، غادي تولي عندي 1 دومي فاكتور شحال، اولا الا بغيتو نخليوها في الحقيقه يلا نخدموها عادي. عندنا الحق هذيك 1 دومي الا بغيتو تدخلوها لداخل راه مزيانه، ما بغيتش ماشي مشكل. كنمشيو كنديرو هنايا لي بارونتيز، كتولي عندي 1 دومي ها هي. كنديرو سينوس ديالاش ديال 2 فوا اش فوا بي دومي، كتولي بليس، وهنا غادي ناخذ الله يخليكم بي دومي هذا من جهه موا كناخذوا 1 دومي فوا كناخذوا سينوس ديالاش ديال 2 فوا 0 بلس اش بلس اش بلس 0. دونك مزيان. مشينا شحال غتولي هنا الله يخليكم. نشوفوا دابا الكالكول ديالنا كي داير. غتمشي ليا 2 مع 2 غتبقى سينوس بي. الا مشينا لسينوس بي الله يخليك غتعطيك 0. هنا 2 فوا 0 0 سينوس 0 هي 0 حتى هي. دابا اشنو غادي يبقى؟ دابا الا كانت عندي هنا 0، دابا هنا ديجا كاينه 1 دومي ها هي فاكتور 0 فوا 1 دومي 0، غتبقى بي دومي. غادي نكتبو هنا بي دومي موان 0 فوا 1 دومي 0 بلس 0 راه 0. مزيان. دونك في الاخر شحال كتبقى؟ كتبقى ليا هي بي سور 4، حيت 1 فوا بي و 2 فوا 2. هكذا مزيان. اتفقنا بلي كاينه بروميير ميثود هي هذه. بطبيعه الحال ما نساوش ما نشوفوش في هادشي اللي تكتب، شوفوا لا لينياريزاسيون. يعني هذيك باش درنا لا لينياريزاسيون هذوك لي زيتاب اللي درنا كلهم غيتكتبوا هنا عندي بطبيعه الحال. هنا غادي نمشيو غادي ناخذوا دوزيام ميثود. دوزيام ميثود ما كتحتاجش الله يخليكم نكون انسان عنده خصو يعرف لا لينياريزاسيون، يكفي انه يكون حافظ. عندنا هادو دي فورميل ديال تريغو، دي فورميل ديال تريغو، علاقات مثلثيه، علاقات ديال حساب مثلثي اللي كنا كنعرفوا شحال هذا العام اللي فات. كوس كاري كاينه في الكور، سين كاري راه كاينه في الكور. دونك عندك الحق تاخذ اللي بغيتي بطبيعه الحال. شنو غادي ندير؟
غادي نمشيو غادي ناخذوا دابا اي 34 ونشوفوا دابا الله يخليكم كيفاش غدوز الامور. غنمشيو غادي نديروا اي قلنا 34 كنديروا الانتغرال مناش من 0 حتى ل بي دومي. هنا عندي 1 بلس غناخذوا كوسينيس ديالاش ديال 2 اكس بطبيعه الحال سور 2 وكاينه في الكور. كنمشيو كناخذوا هنا دي اكس ايكال اشنو غادي يوقع؟ هاد 2 الا خرجت برا غتولي 1 دومي. دونك نقدر الله يخليك ندير هنا 1 دومي. ها هي الانتغرال من 0 حتى بي دومي وغناخذوا 1 بلس كوس ديالاش ديال 2 اكس. مزيان. دابا غادي ناخذوا دابا الله يخليك الكور ديالنا قالوا لينا 1 دومي. الا بغينا البريميتيف ديالاش ديال 1 البريميتيف ديال 1 راه هي اكس غتولي بلس كوس 2 اكس غنخرج 1 دومي هي الاولى. نديروا البريميتيف ديال الكوس البريميتيف ديالها هي سينوس ديالاش ديال 2 اكس مناش من 0 حتى بي دومي كندير ايكال. دونك دابا سا مارش. نقدروا الله يخليكم نديروا 1 دومي هنا فاكتور ها هي ونعوضوا دابا بي دومي. هنا غتولي عندي شحال هي بي دومي. نديروا هنايا شحال هي بي دومي. هنا غتولي بلس 1 دومي. ها هي بلس 1 دومي خيره. هنا غدير 2 فوا بي دومي سينوس ديالاش ديال 2 فوا بي دومي موا. دابا ندير الرومبلاسمون ديال 0 غتولي عندي شحال هي 0 ها هي بلس غتولي 1 دومي ها هي 2 فوا 0 غتولي عندي هي هنا قلنا 1 دومي وهنا سينوس ديالاش ديال 2 فوا 0. مزيان. دونك دابا كيفاش نتعاملوا معاه؟ غادي نمشيو نديروا ايكال. هنا ديجا عندنا 1 دومي ها هي فاكتور ونبداو. هنا الا مشات ليا 2 مع 2 غتبقى سينوس بي هي 0 2 فوا 0 سينوس 0 راه هي 0. دابا سا مارش. شنو غنلقى؟ غتولي عندي هنايا بي دومي 0 فوا 1 دومي 0 بلس بي دومي غتبقى بي دومي موا 0 فوا 1 دومي 0 فوا 1 دومي 0 بلس 0 راه هي 0. دونك سا مارش. شحال غنلقاو؟ بي دومي موان 0 بي دومي فوا 1 دومي راه غتعطيني شحال هي بي سور 4. ميم ريزولتا. هكذا كنكون وصلنا ليكزامبل 35. ملي كنقولوا 35 فيه دو ميثود كاينه لا لينياريزاسيون وكاينه ميثود نورمال اللي كتعتمد على على لي فورميل ديال تريغونوميتريك اللي هما هادو بطبيعه الحال. اما هادو لا لينياريزاسيون بطبيعه الحال حتى واحد ما ينكر باللي الا بغيتي دير لا لينياريزاسيون خصك هذوك لي زيتاب اللي درنا فاش لقينا سين كاري ايكال هذاك خصك تلقاهم. شنو غندير؟ غنديروا الانتغرال من 0 حتى بي سور 3 غناخذوا سين كاري هي هذه كتولي عندي هي موان 1 دومي موان 1 دومي فوا كناخذوا كوسينوس ديال ديال 2 اكس بلس اش بلس 1 دومي كناخذوا دي اكس. بطبيعه الحال نقدر نفاكتوريزي باش نفاكتوريزي بموان 1 دومي. الا درت الفاكتوريزاسيون موان 1 دومي نخرجها برا غتولي عندي هي موان 1 دومي انتغرال من 0 حتى بي سور 3 وغتولي عندي هنا كوسينوس ديالاش ديال 2 اكس وهنا غتولي موان 1. ناخذ دابا البريميتيف ديالنا اشنو؟ موان 1 دومي غتبقى ها هي. الا قلنا كوس 2 اكس كوفيسيون 2 اكس هو 2 عندنا الحق نقولوا اشنو هي 1 سور 2 وغتولي عندي هي الكوس. البريميتيف ديال الكوس هو سينوس مي الديريفي هو موان سين. انا باغي البريميتيف دونك غادي ناخذ سينوس وغناخذ الله يخليكم 2 اكس موان عندي بريميتيف ديالها اكس مناش من 0 حتى بي سور 3 ايكال كنديروا موان 1 دومي ها هي فاكتور كنديروا لي بارونتيز. هنا غادي نمشيو غادي ناخذوا هنايا 1 دومي ها هي فوا غادي ناخذوا سينوس ديالاش ديال 2 فوا غناخذوا بي سور 3 موان اكس غنومبلاسيها مالها حتى هي بي سور 3 وهكذا سدينا دابا على هذه موان نفتحوا بارونتيز اخرى غنعوضوا في 0 غتولي عندي هي 1 دومي ها هي فوا غادي ناخذوا سينوس ديالاش ديال 2 فوا 0 موان 0. دابا انا معك في هاد لوكا هادي شنو غادي نقدر ندير؟ بطبيعه الحال غادي نشوفوا بلي هنا 2 فوا بي سور 3 سينوس ديال 2 بي سور 3 شحال غتعطيني؟ غتعطيني هي شحال؟ هي غاسين دو 3 دومي
سينوس زيرو كتعطيني شحال هي زيرو وهكذا مزيان. شنو غادي ندير؟ غادي نمشيو الله يخليكم غادي تولي عندي شحال دابا هنا غتولي موان ان دومي ها هي فاكتور غاسين دو 3 دومي في ان دومي غتولي هي لا غاسين دو 3 سور 4 موان هنا غتولي عندي هي بي سور 3 مزيان. دونك دابا مزيان نديرو بارونتيز هنا على هذه كامله موان هنا 0 فوا ان دومي 0 موان 0 راه هي 0 دونك سا مارش. هاد لي بارونتيز دابا مابقى عندهم تضر. دونك يلا نديفلوبي شحال غنلقى موان غاسين دو 3 مالها سور 8 حيت موان 1 فوا غاسين دو 3 و 2 فوا 4 موان 1 فوا موان فوا الموان غتولي عندي شحال هي البلوس و 1 فوا بي و 2 فوا 3 غتولي عندي هي بي سور 6 نقادوها بطبيعة الحال إلا ركزتو مزيان 8 و 6 غتعطيني 24 8 فوا 3 غتعطيني 24 حتى هادي فوا 3 غتعطيني هي موان 3 غاسين دو 3 6 فوا 4 كتعطيني 24 حتى هادي فوا 4 غتولي بليس 4 بي اللي هي ممكن نكتب 4 بي موان 3 غاسين دو 3 سور 24 هكذا كنكون خرجت البروميير ميثود. نديرو دابا الدوزيام ميثود. ملي كنهضر الله يرضي عليك على اش على الدوزيام ميثود شنو كتقول؟ كنقولوا دوزيام ميثود دائما في الانتغرال مناش من 0 حتى ل بي سور 3 غناخدو سينوس او كاري دو اكس ها هي دي اكس ايغال شنو المعمول؟ بطبيعة الحال غادي نمشيو وغادي نعتمدو على اش على هاد لي فورميل هادو اللي كنا كنعرفو شحال هذا في البروميير باك كنديرو الانتغرال مناش من 0 حتى بي سور 3 عندي 1 موان كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس كنديرو سور 2 كتولي عندي دي اكس ايغال هاد 2 كتخرج برا كتولي عندي شحال هي 1 دومي كنديرو الانتغرال من 0 حتى بي سور 3 غتولي عندي 1 موان كناخدو كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس دي اكس كنمشيو كناخدو هنا ايغال اش غناخدو ان دومي ها هي وغناخدو البريميتيف ديال 1 اللي هي اكس موان كوس 2 اكس كوفيسيون دو اكس هو 2 غتولي عندي ان دومي البريميتيف ديال الكوس البريميتيف ديالها هو سين غتولي عندي هي سينوس ديال اش ديال 2 اكس من 0 حتى بي سور 3 من 0 حتى بي سور 3 بالنسبه لينا هنا نمشيو نديرو الكالكول ديالنا اش قلنا غتولي عندي ان دومي فاكتور غنديرو لي بارونتيز غتولي عندي شحال هي بي سور 3 موان ان دومي كناخدو سينوس ديال اش ديال 2 فوا بي سور 3 كندير موان غادي نمشي نغومبلاسي اكس بزيرو كتولي عندي 0 موان ان دومي فوا 0 فوا 2 هي 0 كتولي عندي سينوس ديال اش ديال 2 فوا 0 بعدا وديك الساعه نشوفو شنو غندير. دابا نعوضو شحال غتلقى سينوس دو بي سور 3 غتعطيني غاسين دو 3 دومي و سينوس 2 فوا 0 0 سينوس 0 هي 0 مزيان شحال غتبقى غتولي عندي هنايا شحال غتبقى ان دومي ها هي فاكتور هنا بي سور 3 ها هي موان غاسين دو 3 racine de 3 sur 2 fois 1 demi. Racine 3 fois 1 غتعطيني racine de 3 sur 2 fois 2 كتعطيني شحال هي 4 موان هادي 0 في 1 demi 0 مع 0 مشات دونك كامله بقات 0 شحال غتعطيني دابا 1 sur 2 fois pi sur 3 غتعطيني هي pi sur 6 موان 1 fois racine de 3 و 2 fois 4 غتعطيني la racine de 3 sur 8 نقادوها هنا غتولي 24 6 fois 4 غتعطيني 24 حتى هادي fois 4 غتعطيني 4 بي 8 fois 3 غتعطيني 24 وهادي fois 3 غتولي موان 3 راسين دو 3 وبهذا الشكل كنكونوا لقينا هاد الانتغرال شحال اللي هو بطبيعه الحال سمحوا لي ما سميتوش في الاول اللي هو اي 35